الكلام اللي انا بقوله ده لازم رجل دولة يكون على علم بكيفية إدارة العلاقات في هذا الموضوع المهم. وانا جايب لكم موضوع اقتصادي، طب نطلع من الاقتصادي ندخل على العسكري والسياسي. ما هي دراية فضيلة الشيخ حازم أبو اسماعيل المرشح للرئاسة واللي الناس بتعمل له توكيلات وحاطه صوره على العربيات وحاطين صوره على العربيات وفي محلات البقالة وفي بعض المحلات؟ ما هو دور رئيس الدولة في إحداث التوازن الإقليمي؟ التوازن الإيه؟ الإقليمي العسكري والسياسي، ومدى الاستفادة من التداخلات الإقليمية المباشرة والغير مباشرة بما يعود على صالح الوطن. أنا عايز إجابته، يعجبنا يطلع للناس ويقول له الكلام اللي كان بيقول توفيق عكاش عليه إجابته كذا وكذا وكذا. ما هي معلوماته عن التوغل الإسرائيلي مع دول حوض النيل وخاصة إثيوبيا؟ هل يعلم المبالغ التي أعطتها إسرائيل لإثيوبيا؟ لو عرف إسرائيل ادت لإثيوبيا قد إيه من سنة 2005 لغاية دلوقتي، أقسم بالله لهنتخبوا رئيس جمهورية. أقسم بالله لو الشيخ حازم أبو اسماعيل عرف الفلوس اللي ادتهم إسرائيل لإثيوبيا من 2005 لغاية 2011 ومعاها بصورة مستترة الدعم من صندوق النقد الدولي، والله لا هنتخبوا رئيس جمهورية. وانتوا عارفين انا كلمتي ما برجعهاش. احنا بنتكلم على رجل دولة بقى، ده رئيس مصر، مش رئيس مجلس إدارة نادي سمنود، ولا رئيس مدينة سمنود، ولا رئيس مركز ومدينة سمنود، ولا حتى بنتكلم على محافظ الغربية. لا، احنا بنتكلم على جمهورية مصر العربية. النقطة الثانية، ما هي المناصب السياسية